خليه في بليصات الزوينين اللي تتمشي ليهم وانت تقضي فيهم الغرض. يكون عيدا. انا ميمه الميمه اليوم غنعطيك درس. عرفتي والله العظيم ضرني الحال بزاف بزاف ملي شفت واحد la story ديال فاتي جمالي، هضرات على شي لاعب ما تلاعب داك الشيء، ورغم ذلك من بعد انها تاسفت وقالت لكم انا اعتذر، ولكن نتوما شديتوها هي بوحدها، ما شديتوش فاش قالت هو fuck you، ما شديتوهاش فاش سبها وعيره. يعني نضو كتعايروا فيها وكتقول لها انت ميمه وانت دايرة وانت فاعله، طنطوها في شرفها في الارض. ما عرفتش هذيك السيدة راه مغربيه، راه اول حاجة امراه، راه حاجة ام. عرفتي جاتو لها مسكينه. ما كاين هي les فيديوهات في les pages اللي عنده شي page السبان وتتسخروا منها. خصكم امتى يطيح بنادم، خصكم امتى بنادم يدير الغلط صغير ودير ليه. علاش ديما نتوما المرأة تبدل تحت الصباط؟ علاش بالضرورة خصكم ديروا قيمة للانسان اللي عنده فلوس والانسان اللي لاباس عليه والانسان اللي بزاف؟ المخيره فيكم تضل تصيفط اللعابه، المخيره فيكم تضل تصيفط اللعابه عريانه، وجيتو هي مسكينه درتو هذه الحاله. حشومه عليكم. انا اللي بقى فيا هو انه ناض لها كل شيء، كل شيء، كل شيء، كل شيء ناض لها. على مالاش دارت لكم؟ واش قاتله شي حاجه؟ قاتله كينيدي؟ السيدة قالت لكم اشنو وقع، عادي جدا. نتوما دغيا طعنتوها في شرفها، ما احترمتوا عائلتها، ما احترمتوا ولدها مسكين اللي كتقاتل وكتضرب عليه طرف التمر وتجي له خبز طرف الخبز، ما احترمتوا l'entourage ديالها. اش درتوا ليها؟ راه تحاميتوا عليها، راه الحمية كتغلب السبع. واش الانسانة كتمشي دير شي حاله في راسها، تمشي تنتحر ولا تمشي تاكل شي سم ولا تدخل في واحد الاكتئاب باش تقول مسكينه؟ تيعجبكم الانسان تشوفوه ديما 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 مريض، ديما مسكين مسكين، باش يعجبكم الحال. حشومه صاحبي، شوية شويه، تكيسوا تكيسوا على الناس وتكيسوا على الحياة الشخصية ديال الناس. هي بارطاجات معاكم، والانسان كتاتاكي في العرض ديالها وفي الشرف ديالها. المخيره والخير فيكم انت اكثر من داكشي اللي كيدير عباد الله. المخير فيكم تيدير الزبير ما كيديرهم حتى شي حد. خليو المخلوق للخالق، حياته الشخصية ما تحكم حتى شي حد، ولا باقيش تسبوا عباد الله. خلي الانسان تعيش. والله العظيم اقسم لكم بالله الا دوك البنات اللي تيسبوا تيعايروها، تنقول لك الا النص الكثير فيهم تيدخلوا عند اللعابه ويصيفطوا لهم تصاورهم عريانات وتيصيفطوا لهم ميساجات. نتوما اللي كتقولوا مشات دير ليه، مشات تدفع الحشومه. صاحبي والله الا قلة الترابي وقله الوعي. اخويا راه الانسان اي commentaire كتكومونتي كتحاسب ليه غدا قدام الله. ما عجبكش الحالة دوزها. انا اللي بقى فيا هو المؤثرات والمؤثرين وبعض الممثلات وبعض تيسخروا حتى لهاد الدرجة ديال الحقد. كيعجبكم الانسان اللي كيكون لاباس عليه وعاطيكم مشي، كيعجبكم الحال، والانسان الدريويش تبي تحتقروه. حنا ما قلنا حتى شي حاجه، هو لعاب الله يسهل عليه، شرف، ولكن ما تحكموش اشنو شو العلم والله اشنو وقع. ما تبقاوش تخلقوا قصص، ما بقاوش تطعنوا الناس، ما بقاوش تسبوا الناس، ما بقاوش. راه اقسم بالله العظيم الا انسان يتحاسب على الصغيرة والكبيره. انا نقول لكم راه بزاف هادشي اللي كديروا، حشومه وعيب. هي بيني وبينكم السيدة خدامه على راسها، كتمثل افلام، كتدير برامج، تخدم على راسها، كتجتهد، كتحاول تعيش داك الولد اللي هزاه. هي كامراة، مراة هزه ولد، مطلقه وتضرب تمر على ولدها، تضرب تمر على ولدها، تقرر تخرجوا انسان اللي يوقف معاها. ماشي ليكم اتاكيو وتسبوا وتنطوا في شارع. ديما انتم المراة تطيح كتقتلوها، والراجل تيعجبكم الراجل تطلعوه. علاش؟ حيت لاعب، حيت مشهور هذا، كتعبدوا عباد الله، كتعبدوا الانسان اللي عنده واحد la valeur. ما كتعرفوش ديروا واحد la comparaison. ايه هي قالت، ولكن حتى هو راه قال، ما نعتبوهاش هي، نعتبوهم حتى هو راه قال. والعلم الله شنو هو ال discussion اللي كان بيناتهم. حنا هبطنا على الرق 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 الرق. تخيل اختك ولا خوك وقع نفس القضيه، كيف تكون ردة الفعل تاع داك خوك ولا داك اختك، وكيف تكون نتايا؟ حشومه. السيدة بوحدها مسكينه عندها وليده. خافوا الله، خافوا الله ورخفوا على الناس. راه الناس بحالنا بحالكم، راه عندها قلب، عندها احساس. والله الا هضرت في هذا الموضوع لانني بقات فيا. علاش بقات فيا؟ لان شفت كلشي اتاكاها، بحال جاتني بحال ماشي مغربيه، بحال هي مشي الاخرى، ماشي الاجنبيه، بحال هي لاجئه، بحال ما فهمتش. كون هادشي كديروا على الخبز والزيت وتديروا على المازوت كون لاباس عليكم. كون هادشي ديال les pages اللي هزوا هاد السيدة وتي اتاكيوها وداروا على المازوت وداروا على المشاكل اللي خاصها وعلى هادشي اللي واقع، كون اخويا بزاف المشاكل تحلوا. كنتو على الاساتذة اللي دايرين، كنتو على الاضرابات، كون اخويا ما فين وصلنا. ولكن تيعجبكم ديروا على ديك الانسان اللي ضعيف، داك الانسان اللي لا حول ولا قوة له. انسان عند بوحدو كيدمر بوحدو. كيعجبكم تطيحوه وتعجبكم تضربوه وتعجبكم تسبوه وتطعنوه في شرفه وتديروا ليه وتقتلوه وتديروا دموه حتى تردموه باش تقول مسكين. كانت مسكينه. علاش يا ودي؟ اتقوا الله، والله الا هادشي كيضرب في القلب، اقسم بالله العظيم الا كيضرب في القلب، حشومه والله. فيما كانت شي page، فيما كان شي واحد، فيما كانت شي وحده، كلشي ناض. دوك صحاب التيك توك، فيما شي واحد عنده شي page داخل عند الفلان تيقول لي اش درتي واش فعلتي. حشومه حتى الدرجه. شوف هذا الصابون اللي ما صب اليوم تا صبون غدا. الصمته كدور والبزم تيقصح. اللي ما وقعت ليه اليوم مع هذا توقع ليه غدا مع هذا. طبعا تفرجوا، الانسان ما بقاش يجي، ما بقاش يحكم. العلم الله اشنو الحوار اللي دار، العلم لله. voilà علاش هي فاش قالت، فاش ردات عليه كلشي attaqua ها. علاش ما attaquاتوش هو؟ علاش تا هما تقوليش حشومه؟ قلتي هكا وقلتي هكا، علاش؟ حنا حيت هو صافي لعاب مشهور معروف هذا، نبقى نعطيو نعطيو نعطيو. يا اسفه، يا اسفه على مجتمع كنعيشوا فيه كيحقر واحد الفئة فينا في المغاربه، حكاره حكاره. وتيعجبنا نتملقوا ديما لواحد احسن من واحد، ما كيعجبش نقول الحق ونقولوا لا. الا بغينا نجوجو على هذه خصنا نسمعوا هذا ونسمعوا هذا، طرفين بجوج. علاش حنايا ديما فين ما كان شي واحد مشهور تنعبدوه؟ علاش؟ و surtout في الرجال، تلقى البنات وتيموت وتنموت عليه وكتلقى مصيفطه تصاور يا انا عافاك نجي عندك عافاك. شحال مشهور اغتصب، وشحال مشهور تعدى على البنات، وشحال مشهور لعابه وداك التخربيق وداك الشيء وداك التخربيق، تيديو البنات تيلعبوا فيهم وتيليحوهم. وشحال مشهور تيدخل يضل يدخل عند البنات ويصيفط لها داك الشيء حجر. وشحال من فنان مشهور دخل عند البنات والرجال تيصيفط حجرو. شحال من فنان وشحال من مؤثر وشحال ما كيبان لكمش هادو، تيبان لك ديك البنت الضعيفة اللي لا حول ولا قوة لها. وشحال مشهور تعرى لكم حجرو وعراه لكم في اللايفات. ما كتهضروش على هذا الشيء، كنهضروا على هاد البنت. ديما الانسانة الضعيفة هي اللي كتبان لكم، داك الانسانة الضعيفة اللي كتبان لكم. علاش ما تكونوش حقانيين؟ علاش هذيك السيدة ما تقولش ان ديك السيدة داك السيد تا هو غلط فيها؟ علاش؟ وحين لاباس عليه. القوة لله والملك لله والبقاء لله، point barre. اختي فاتي جمالي، من هذا المنبر نقول لك انت امراة مغربية وانسانه مكافحة وخدامه على ولدك، وانت درتي story وقلتي اشنو وقع، ولكن واحد الفئة مهمشه، واحد الفئة مريضه نفسانيين دارت داكشي اللي بغات، ما جاتش ودارت ال comparaison، جات ودارت داكشي. انا معاك وتنقول لك اختي الله يقويك، وتنقول لك الله يغلبك على من عادك. وهذوك اللي كي commentيو كلهم محسده، ودوك البنات اللي كي commentيو كلهم مسمومات، وكتلقاهم تضربوا الطاسه وتلقاهم تضربوا الكروات وتلقاهم تضربوهم ستة وكيديرهم سته. يعني اي وحده commentات لك بالخايب الا وتجي الغيرة منك. سير اختي، الله يسهل عليك، وتنتمنى لك التوفيق، وتنتمنى لك ان شاء الله ربي يسر لك في ذاك الوليد ويخرج لك فيه الظل اللي بغيتي. ما تسوقش كلام الناس، لان كلام الناس كله وسواس، ودخلي من هنا وخرجي من هنا. وكاع اللي سبك وشتمك كوني على يقين انك غدا قدام الله تاخذي حق من عنده. كاع اللي طعن فيك وقال فيك شي حاجة ما كايناش غادي يخلصوا الله. واي واحد قال شي كلمة تنقول ليه حشومه عليك، راه ديرها اختك هذيك وديرها امك. المهم، قبل ما ندخل لدار الناس بغيت نقول لكم اللي بيسبني يسبني، اللي بيعايرني اللي عايرني، ولكن قلت لكم واحد الفئة كبيرة من المغاربة حكاره، لاننا ديما تنبغيو نشتفوا على هاك الضعيف. كاع اللي عنده الفلوس تنبغيو نديروا له القيمه، هادشي عرفناه. وديما الانسان تيكون ناجح تكون عنده اعداء، وديما الانسان تيكون خدام على راسو تكون عنده اعداء. اختي فاتي جمالي، ما تسوقيش الكلام الناس، لان الناس هكا دايرين. الناس واحد الفئة تيبغيو ديما يطيحوا بولاد بلادهم ولا بنت بلادهم اللي لابسه فينا بخير ولا ميسر لا الله ولا بزاف. الحياة الشخصية تاع الانسان منا الخالق للمخلوق، ما عندناش الحق لا انا لا انت لا واحد اخر يتدخل في شخصية الانسان. ولكن باش نتوما تبقاو تطعنوا بنادم وتسبوا وتبقاو ديروا فيديوهات وتحطوا داكشي، حشومه، راه عيب. شوية الرحمه، شوية الرحمة في قلبكم، شوية الرحمه. راه الله رحمنا، ما بالك احنا بعضياتنا بني ادم ما كنرحموش بعضياتنا، حشومه. الله يهدي ما خلق وصافي ولا يتم ما بقى على خير.